لم أكن أتخيل يوما أن الوقوف في قاعة العدالة سيكون بسبب دمي ولحمي. أصعب موقف يمر على قلب الأب أن يقف خصما لأبنائه، فالليلة قصة أولادي في المحكمة تكشف خبايا الجحود والعدالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. قبل أن نبدأ هذه الملحمة الأسطورية عن جحود الأبناء وانتقام السلطان، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الزر ليصلكم تحفيزنا اليومي وتطويرنا للذات. لم أكن أتخيل يوما أن الوقوف في قاعة العدالة سيكون بسبب دمي ولحمي، لكن الصدمة هدت أركاني بالكامل. دخل ابني الأكبر بارق بخطوات باردة، وعيناه لا تحملان سوى الجحود والنكران لأب أفنى عمره لأجله. وخلفه وقف شقيقه شامخ وشقيقتهم الصغرى جهيرة، مصطفين كالأعداء في ساحة المعركة لا في قاعة القضاء. فتح القاضي طهماس سجلات القضية، وصوته الجهوري يملأ المكان ليعلن بداية المحاكمة التي هزت أركان المدينة. قبل سنوات فقط تنازلت لهم عن كل ما أملك من ثروات وقصور، ظناً مني أنني أؤمن مستقبلهم، لكن الجشع أعمى قلوبهم، فاجتمعوا في غسق الليل يخططون للتخلص مني ورميي خارج أسوار مملكتي. وفي ليلة عاصفة وممطرة أغلقوا الأبواب في وجهي وتركوني وحيداً بلا مأوى ولا طعام وسط الظلام. لجأت إلى كهف قديم في أطراف الجبال، أقتات على الصبر وأتجرع مرارة الخيانة التي جاءت من أقرب الناس. وهناك في عمق ذلك الكهف المنسي عثرت على سر قديم تركه أجداد السلاطين، قلب موازين كل شيء. عدت من الموت لأقف هنا اليوم، ليس لأطلب استعطافا، بل لأشهد على جحود أبنائي أمام القانون الأعلى. حينما رأى بارق الختم الملكي على التمريرة القديمة تراجعت خطواته واهتزت ثقته بنفسه لأول مرة. أخذ القاضي طهماس يتأمل السطور المكتوبة بدموع عينيه، وصمت رهيب خيم على أرجاء قاعة القضاء. أما شامخ فقد بدأت ركبتاه ترتجفان من الخوف، وأدرك أن اللعبة التي نسجوها معا أوشكت على النهاية. صرخت جهيرة في وجه الجميع مدعية أن الوثيقة مزورة، محاولة بشتى طرق إنقاذ نفسها وإخوتها من الورطة. بدأت أسرد للقاضي كيف قام أولادي برشوة خدم القصر المخلصين ليجبروهم على الشهادة الزور ضدي وتجريدي من هيبتي. تذكرت تلك الساعة المشؤومة حين أمسكوا بيدي عنوة وأجبروني تحت تهديد السلاح على توقيع وثيقة التنازل الجائرة. وفجأة تقدم أحد الخدم القدامى باكيا، وجثى على ركبتيه ليعترف بكل شيء تخلصاً من عذاب ضميره. ضجت قاعة المحكمة بأصوات الاستنكار من الحاضرين، ونظر الجميع إلى الأبناء الثلاثة بنظرات الاحتقار والازدراء. نظرت في أعينهم وسألتهم بصوت زلزل الجدران:
كيف هان عليكم الأب الذي لم يحرمكم يوما من قطرة ماء؟ رفع القاضي طهماس مطرقته الخشبية عالي ليعيد الحق لأصحابه وينطق بالحكم الذي سيغير مصير العائلة للأبد. هوت المطرقة لتعلن تجريد الأبناء الثلاثة من كافة الأملاك والقصور وإعادتها بالكامل إلى حضن. ولم تقف العقوبة عند هذا الحد، بل أمر القاضي بسجن بارق ليكون عبرة لكل من تسول له نفسه خيانة والده. أما شامخ وجهيرة فقد حكم عليهما بالطرد من المدينة ليتذوقا نفس مرارة الشارع والتشرد التي أذاقاني إياها. عدت إلى قصري وجلست على عرشي مجددا، لكن الجدران بدت باردة والانتصار كان ممزوجا بغصة انكسار في قلبي. جاءني حارسي القديم والوفي بركان الذي قضى سنوات يبحث عني في الجبال دون أن يمل أو يكل. أخبرني بركين أن الأبناء لم يستسلموا وأنهم يحاولون التواصل مع أعداء المملكة من خلف أسوار السجن والنفي. التقى شامخ في أطراف الغابات بزعيم المتمردين قطبه لبيع أسرار قصري ومخازن السلاح مقابل حفنة من الذهب، بينما تسللت جهيرة تحت جنح الظلام لتنفيذ خطة دنيئة تهدف لتسميم آبار المياه الخاصة بنطاق قصري لإضعافي. لكن يقظة الحارس بركان كانت لهم بالمرصاد، فأطبق على جهيرة متلبسة قبل أن تكمل جريمتها النكراء. وقفت على شرفة قصري أنظر إلى الأفق، مدركاً أن المعركة القادمة لن تكون في قاعة حكمة، بل ستكون مواجهة كسر عظم. التقى الأبناء مجدداً، لكن هذه المرة خلف قضبان الزنزانة، حيث تلاقت خططهم الفاشلة مع مصيرهم المحتوم. لم يتوبا، بل بدأ في حياكة مؤامرة جديدة للهرب، مستغلين ثغرة قديمة في جدران السجن نسياها معا. وفي تلك الأثناء كان شامخ يحشد جيشا من قطاع الطرق والمتمردين في الغابات، عازما على اقتحام القصر بقوة السلاح. نجح بارق وجهيرة في الفرار تحت جنح الظلام لتكتمل أركان الخيانة ويلتقوا بشقيقهم في معسكر المتمردين. وصلني خبر هروبهم كالشرارة، فدقت طبول الحرب في القصر، وأدركت أن اللحظة الحاسمة لتطهير عائلتي قد حانت. خلعت رداء السلم وارتديت درع الحرب القديم الذي خضت به معارك الصبا، مستعداً لمواجهة أبنائي في الميدان. قاد أبنائي جيش المتمردين وزحفوا نحو أسوار قصري، يحدوهم الأمل الأعمى في القضاء علي واعتلاء العرش بالقوة. فتحت بوابات القصر وخرجت مع حارسي الوفي وجنودي الأوفياء لنقف كالجبال في وجه هذا الزحف الغادر. التحم الجيشان في معركة طاحنة، واختلطت أصوات السيوف بصيحات الغضب في ليلة لم تشهد المملكة لها مثيلا. واجهت زعيمهم قطباً بنفسي، وبهبة واحدة من فأس الكبيرة أسقطته أرضا ليتهاوى جيش المتمردين من بعده. بمجرد سقوط زعيمهم دب الرعب في قلوب المتمردين، وفروا هاربين في كل اتجاه، تاركين خلفهم أسلحتهم وخططهم الفاشلة.
وجد الأبناء الثلاثة أنفسهم معزولين تماما وسط الميدان، يحيط بهم جنود الأوفياء برماحهم التي لا ترحم الفونة. تنحى الجنود جانبا، ووقفت أمامهم وجها لوجه، أرى في عيونهم ذل الانكسار بعد أن كان يملأها الكبرياء الزائف. سقط بارق على ركبتيه في الطين باكيا، يتوسل إلي ويرجوني أن أعفو عنه باسم الأبوة والدماء التي تجمعنا. وانهار شامخ بجانبه يصرخ من الندم، مدركا أن العقاب هذه المرة لن يكون مجرد طرد، بل هو الموت أو ما يشبهه. أما جهيرة فقد لزمت الصمت، ورغم دموعها التي انهمرت بغزارة، إلا أن كبرياءها المكسور منعها من الكلام والاعتذار. نحيت عاطفة الأبوة جانبا بعد أن تجاوزت خيانتهم كل الحدود، وأمرت حارسي بركانا بتقييدهم بحديد لا يفك. سيق أبنائي في شوارع المدينة مقيدين بالسلاسل، ليرى الشعب كله نهاية الجحود ونهاية من يتآمر على أبيه ومملكته. عدنا إلى نفس قاعة المحكمة التي بدأت فيها مأساتنا، لكن هذه المرة لنطلب الحكم النهائي الذي لا رجعة فيه ولا عفو بعده. وقفت أمام القاضي طهماس وقلت له بصوت متهدج: اكتب يا سيدي القاضي حكمك، فقد انتهت الأبوة وبقيت العدالة وحدها. صمت القاضي طهماس الوهلة، ثم فتح كتاب العقاب التاريخي الذي يحدد مصير من يتطاول على دماء السلاطين والآباء. نطق القاضي بحكمه الأول، وأعلن إرسال بارق إلى مناجم الحجر الأسود للأشغال الشاقة المؤبدة دون أي أمل في تخفيف العقوبة. وجاء الحكم الثاني على شامخ بالنفي الأبدي خلف وادي الملح، ليعيش ما تبقى من عمره تائها في القفار بلا ونيس ولا مال. أما جهيرة فقد حكم عليهما بتجريدها من لقبها الملكي، وإلزامها بالخدمة الشاقة في ملاجئ العجزة والفقراء طيلة حياتها. سيق بارق تحت الحراسة المشددة نحو مناجم الحجر، ليمضي أيامه يكسر الصخر الذي صار ألين من قلبه الجاحد. وبدأ شامخ رحلة نفيه في صحراء الملح، يبتلعه السراب والظمأ، باحثا عن قطرة ماء واحدة فلا يجد سوى السراب. وانتهى المطاف بجهيرة خادمة في ملاجئ الفقراء، تمسح الأرض وتغسل الثياب بيدين اعتادتا على الحرير والمجوهرات. أما أنا فقد عدت لإدارة شؤون مملكتي وإعادة بناء ما دمره جشع الأبناء، واضعا مصلحة شعبي فوق كل اعتبار. وظل حارسي الوفي بركان يشد من أزري ويقف بجانبي كالسيف القاطع، يعاونني على محو آثار الخيانة السوداء. وكلما هب الليل كنت أنظر من شرفتي إلى البعيد، متسائلا بقلب أب مكسور: أين أخطأت في حقهم ليكون جزائي هذا الجحود؟ حتى وسط الصخور الصماء لم يهدأ عقله المدبر، فبدأ بارق يهمس للفارين السجناء، محاولا إشعال ثورة داخل المنجم. لكن عيون العدالة كانت مستيقظة، فأحبط الحراس مخططه وضاعفوا عليه الأغلال ليذوق وبال أفعاله مجددا. وفي وادي الملح القاحل بلغت القسوة مداها بشامخ، فسقط على وجهه عاجزا عن السير، تبتلعه ذكريات النعيم الذي فرط فيه بيده. أرسل القدر له قافلة من عابر السبيل لإنقاذه من موت محقق، لكن ليعيش خادما لديهم يرعى إبلهم وسط الرمال. وداخل الملجأ المنسي التقت جهيرة بعجوز حكيمة راحت تقص عليها عواقب عقوق الوالدين، لتلمس كلماتها قلبا طالما كان متحجرا. ولأول مرة منذ سنوات انهمرت دموع الندم الحقيقي من عيني جهيرة، وأدركت كم كانت عمياء حينما طاوعت شقيقيها في ظلمهم لي. فتحت خزائن قصري للفقراء والمساكين، معوضا نفسي عن خسارة الأبناء ببر دعاء شعبي الذي رأى في الأب والراعي الحنون.
وفي أحد الأيام دخل علي حارسي الوفي بركان يحمل رسالة مطوية كتبت بخط يد ابنتي الصغرى جهيرة من وراء جدران ملجئها. كانت الكلمات تقطر ندما واعترافا بالذنب، تطلب فيها فقط أن أسامحها قبل أن يوافيها الأجل دون أن تطلب مالا أو عودة للقصر. وجدت نفسي أقف حائرا في ظلمة الليل، يصارع كبريائي كأمير، عاطفتي كأب، فهل يملك القلب المغدور قوة كافية للغفران؟ حسمت أمري وقررت الذهاب بنفسي إلى ملجأ الفقراء لأرى بعيني إن كان هذا الندم حقيقة أم مجدد خدعة جديدة. وقفت عند الباب أراقبها دون أن تشعر بوجودي، فرأيت كبرياءها القديم قد تبخر تماما وحل محله انكسار صادق ورحمة لم أعهدها فيها. حين التقت أعيننا سقطت على ركبتيها تنتحب وتطلب الغفران، وهنا فقط ذاب جليد قلبي وأعلنت مسامحتها أمام الله. وفي نفس الليلة جاءني الخبر المفجع من المناجم: لقد مات بارق تحت وطأة الأعمال الشاقة ليدفن هناك مع أطماعه وجحوده. أما شامخ فقد تخلت عنه القافلة بعد حين ليعيش تائها يرعى إبل الغرباء في فقر مدقع تلاحقه لعنة الأب أينما حل وارتحل. أخذت جهيرة وعدت بها إلى القصر، لا كأميرة متعالية كما كانت، بل كابنة تائبة تخدم والدها وتكفر عن خطايا الماضي. جمعت القاضي طهماس وحارس الوفي بركان، وكتبت وصيتي الأخيرة لتذهب كل أملاكي وثرواتي بعد موتي للفقراء والمساكين والمستحقين. سلمت جهيرة كتاب العائلة القديمة وقلت لها: تذكري دائما أن العدل أساس الملك، وأن رضا الوالدين هو الثروة الحقيقية التي لا تفنى. أغمضت عيني وأنا جالس على عرشي شاعرا بالسلام التام بعد أن أديت الأمانة وحميت مملكتي وأعدت الحق لأصحابه. رحل السلطان أزاد وترك خلفه قصة ستتناقلها الأجيال في قاعات المحاكم لتكون درسا خالدا في عاقبة الجحود وقوة العدالة. ودي يا جماعة كان قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وياريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، وياريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.